قالوا ناس زمان: صبري على روحي ولا صبر الناس عليا، نداوي جروحي بروحي ولا من يعلم بيا، قلبي معبي وحزني مخبي وما عندي رفيق من غير ربي. اللي راح من العمر محال ترجع ايامه، واللي طاح من العين محال يعلم قامه. ناس تصون وناس تخون وناس العشرة عليها تهون، ناس تفرحك وناس تجرحك وناس لو كان بيديها تذبحك. يمشي زمان ويجي زمان، تقل النصايح وتكتر الفضايح، واللي جاي كتار من اللي رايح، وما نقولوا غير الله يستر العقايب. مساء الخير خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo هديه، ان شاء الله تلقاكم بخير وعلى خير مع هاد الجو الشتوي الجميل هدايا. كالعادة جيتكم فيديو شابه متنوعة، فيها حلو ومالح وفيها surtout مشتريات. هنا كما شفتوا خرجت درت شوية في طوابل تاع بجراح، كملت الحاجات تقدروا تقولوا الاخيرة يعني اللي كانت خاصتني، والحمد لله يا ربي واخيرا عرفنا le sexe du bébé، عرفت واش عندي exactement، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله فيديو الجاي نشارك معاكم ونقول لكم هكا باش ما تقولوش امل مازال كيتخبيو كامل، هي ماهيش سر ولا، ولكن برك حاجة كيما نكونش متاكدة منها ما نحبش نهضرها. هذه هي. قبل ما نبداو هاد la vidéo تاع اليوم نقول لكم j'aime تاعكم، تعليق شباب كيما قلوبكم، ويلا نقولوا بسم الله. هنايا بديت معكم في الكوزينة، هنايا درت غير حاجة خفيفة بما انه كنت دخلت عيانه وكامل، درت لهم غير هكذا des sandwichs ولا des tacos تقدروا تقولوا، ورافقتهم مع واحد les deux sauces راح تلقاوهم كي الحسنة في رمضان. واش نقول لكم، يسلكوكم وغير بال bras mixeur تقدروا تخدموهم. la sauce الاولى فيها حبه بيض بدرجة حرارة الغرفة، ناكد عليها هديه، مغرف صغيرة تاع توم، مغرف صغيرة تاع la moutarde، ومغرف صغيرة تاع الملح، وكاس تاع الزيت اكيد. نحطو نرمو كلش في ال bol تاعنا تاع ال mixeur، ومن بعد نجيبو ال mixeur تاعنا لازم نحبطو ال bras حتى لتحت. للاشارة خياتي، هذا ال mixeur كنت هضرت لكم عليه في الفيديو اللي فات، تلقاوه عند فتافي ديزاد. ونبداو نميكسيو، ومن بعد كي نشوفوها بدات تختر هكذايا نبداو نطلعو في ال bras mixeur تاعنا غير بالعقل هنايا. voilà خياتي، راح تخرج لكم مايونيز سهلة سريعة وتلقاوها كي الحسنة مع les macédoines، خضرة مفوره، حبيتو ترافقوها مع مملحات، مع بيتزات، ساندويتشات، واش حبيتو نتوما، يعني بلا ما تروحوا تشرو المايونيز من برا. على بالكم مايونيز راهي غير تزيد، واكيد le goût هذاك تاع القروصيه، وكمادة حافظه نزيدو مغرف تاع الخل. هذه هي خياتي النتيجة، تخرج لكم واحد la mayonnaise شابه تهبل و grave grave بنينه، جربوها وما تندموش عليها. la sauce ال deuxième خفيفة عليها للناس اللي ما ياكلوش البيض، ما يحملوش البيض، les femmes enceintes كيما انا اللي يكونوا دايرين ريجيم، يعني صوص صحية وفي نفس الوقت نقدروا نديروا بها بزاف حاجات. شوفوا عندنا fromage régime و yaourt nature، نتوما ديروا les mesures كيما حبيتو. حبيتوها تجيكم ثقيلة ديروا غير fromage régime، حبيتو تخففوها شوية زيدوا لها yaourt nature، حبيتوها نص نص ديروا نص منا ونص منا. هذه هي portion تاع fromage blanc، مغرف تاع la moutarde، مغرف تاع الثوم toujours، وشوية تاع معدنوس، واكيد مغرف صغيرة تاع الملح، ونميكسيو كل حاجة. وهذه هي النتيجة الله يبارك خياتي، واحد la sauce خفيفة ما تضر ما توجع وبزاف هايلة، تحسوها تنحيكم على قلبكم هكذا كي ديروا حاجة مقلية ولا ترافقوها معاها، روعه روعه. خبوهم هاد les sauces هادو لرمضان ان شاء الله، ولا غير راح تصيبوهم باذن الله. ولا هنا خياتي كيما كنتو تشوفوا، كيما قلت لكم كنا نهار كي نخرج نجي عيانه نحب ندير غير حاجة واجدة. حتى هادو الورق تاع الطاكوس ما خدمتهمش في الدار يعني، ولا غير شريتهم، لقيتهم promotion 6 ب17,000، alors شريت منهم. قلت يعني غير حاجة خفيفة، نقلي شوية تاع les frites كيما شفتوا، وجدت شوية تاع الدجاج، ويلا ساندويتشات في ال panineuse وانتم فطرتوا. قلت لهم غير خلوني، جيت عيانه. والنهار اللي رحت خرجت فيه ما خيرتش كامل النهار خياتي، خير يعني كان طاح مع النهار تاع الناير وانا ما على باليش، sinon ما نخرجش انا في المواسم زعما في رمضان في هكذا مناسبات هادوما، parce que ال marché يكون بزاف معمر. يعني خياتي بلا المرض بلا la grossesse بلا والو، ما تقضيش à l'aise شغل، ما تخيريش الحاجة اللي تكون في خاطرك بالعقل وتشوفي déjà هذاك الحس والغاشي والطبع، كي شغل تحسي روحك تدي. قرارات خاطئه في الشراء، خطرات تشري حاجة وتندمي عليها. Alors ما نحبش هذيك الشريه تاع الغاشي والتطباع والزربه وكامل، نحب نخير بغرضي، يكون ال marché فارغ، نروح الصباح بكري، يعني هذاك هو الوقت المفضل عندي اللي نشري فيه. هذه هي. وقولوا لي نتوما est-ce que توافقوني في التعليقات ولا لا. لا لهنا خياتي راكم تشوفوا الله يبارك كيفاش تحمروا les tacos تاعي ما شاء الله. يعني كي تكون عندك هكذا panineuse ولا في الدار ولا غير رحمه ربي، يعني شوية فرماج وخبز صابح وانتيا درتي لهم ساندويتشات، يكون عندك une soupe، تكون عندك غير حاجة خفيفة. وتعرفوا الدراري يحبوا هاد الطراطق هادوما، donc جاتهم على قلبهم كي العسل، وكلي لهم ساندويتشات صباح وعشية ما يقولولكش لا لا. وهذه خياتي اللي راهم intéressés ومحبين panineuse، ونقول لكم كاين راهي متوفرة عند فتافي DZ. هاد la panineuse هادي بلانيت سات، خلاص وليتو تعرفوها la marque هادي، عندي بزاف حاجات منها ما شاء الله، يعني ماركة هايلة. وهاد la panineuse راهي puissante، راهي 750 واط، هايلة هايلة خياتي. تجي فيها deux pièces من الفوق ومن التحت يديمونطاو، وفيها sept en un، يعني طيبي فيها كلش، عندك شغل تشوي فيها، تبريسي فيها les sandwichs، gaufrier، تقدري ديري فيها هادوك les mini donuts، فيها بزاف الكاطو تاع الجوزه، يعني هايلة هايلة هاد la panineuse. نتمناها لكل وحده ما عندهاش panineuse وراهي تخمم وحابة تشري. كنصيحه من عند امل، ما تشريش هذيك اللي تجي فيها غير حاجة وحده، اشري هديه يجو فيها plusieurs pièces، يعني واسمها اصلا snack maker، يعني صانعه الوجبات الخفيفة، يعني هذه عندك بزاف حاجات في حاجة وحده. شفتوا هذيك la pièce الاولى تاع les gaufres، la pièce ال deuxième هادو وكاع les pièces تاعها حاجة شابه الله يبارك غرانيت. La pièce ال deuxième هذيك كيما شفتوا تاع les mini donuts، هذه تاع الكاطو تاع الجوزه، هذه ما عرفتهاش تاع واش، ماذا بيا نتوما تقولوا لي. يشبهوا les sablés كي شغل بزاف شابين، عجبوني، قلت نجربهم من الخطرة الجاية ان شاء الله. هذه اللي نديرو فيها الخبز تاع التوست ونديرو هكذا مثلثات كي شغل كيما les croque-monsieur ونقسموهم في الوسط. هذه الوافلز تاع الوافلز، ولا كاين اللي يقولوا لهم les gaufres، ولا كل واحد كيفاش يقولهم، عندنا زوج اشكال. Voilà خياتي، هام ليك الله يبارك les sept pièces اللي فيها، يعني تخدمي منها كل حاجة. وهاي ليك la pièce الاساسية اللي هي تاع les sandwichs و les tacos وكامل. ما شاء الله هاد la panineuse هديه، شوفوا كيفاش تتنحى، بزاف ساهل ال mécanisme تاعها، تنحيهم تغسليهم تنشفيهم، يعني à l'aise، ما تخافيش كامل على la panineuse ديالك، وتركبي la pièce اللي تكوني محتاجتها. شوفوا هنايا انا واش درت بها الله يبارك، درت لهم بلاطو القهوة تاع العشية، وغير في وقفه وبعجينه وحده خدمت لهم les gaufres وخدمت لهم les mini donuts. تقدري حتى تعطي العجينة البنوتات تاعك ولا لوليدك، ولا هو يدير لكم كيما يقولوا ال goûter تاع العشية. هذه هي اللي عجبتها هاد la panineuse، ونقول لكم راهي متوفرة عند فتافي DZ، prix تاعها هايل، دوك نكتبه لكم من تحت. اللي عجبتها وحبت كومونديها نقول لك والله ما تندمي عليها، والتوصيل مجاني كهدية من عند فتافي DZ، يعني تخلصي غير le prix تاع la panineuse ديالك. وروحوا خياتي نوريكم العجينة اللي خدمت بها les gaufres و les mini donuts، يعني عجينه وحده درت بها في زوج. عندك نص لتر تاع الحليب يكون بدرجة حرارة الغرفة، زوج حبات تاع البيض اكيد بدرجة حرارة الغرفة، وزوج مغارف كبار تاع السكر، مغرفه صغيرة نتاع الملح، ونزيدو شوية تاع la vanille للذوق يعني. وعندنا 80 غرام تاع الزبدة تكون دايبه بصح باردة ماشي سخونة، نحطوها ندورو كل نخلطو كل حاجة بال batteur، ونزيدو معاها الكاس الاول تاع الفارينه، نخلطو كيف كيف بال batteur، ومن بعد نزيدو الكاس الثاني ومعاه paquet تاع خميره الحلويات voilà، ونزيدو الكاس الثالث. يعني هاد الوصفة نسحقو فيها 3 كيسان تاع فارينه ونميكسيو. اذا حسيتو بلي الخليط تاعكم جاكم ثقيل زيدوا الحليب، يعني هنا ça dépend الفارينه، كاين فارينه تشرب كاين فارينه ما تشربش، نتوما عينكم ميزانكم. انا وريت لكم القوام تاع العجينة اللي لازم تحصلوا عليه. جبت هنا ال panineuse تاعي، بدلت هادوك les pièces، نحيت تاع الشوي ولا تاع les sandwichs، ودرت هادوما تاع les gaufres. عمرت الخليط هذا في الكاس بعد ما كان ريح في الثلاجة تقريبا واحد 20 نص ساعة، تقدروا حتى تخلوه يومين في الفريجيدير ما يصرى له والو، يعني طيبوا منه صباح les gaufres، العشية ديروا لهم mini donuts، غدوه صباح كيف كيف تقدري تلقايه القهوة حليب، يعني تمتم وانتي خدمتي منه حاجات ال goûter تاع الصباح ولا تاع العشية. ومن بعد هنايا اغلقت عليه، خلوهم خياتي وساعة ساعة طلوا عليهم باش يدوا درجه. الدرجة تاع التحمير اللي راكو حابينها. ما شاء الله كي نقول لكم خرجوا des gaufres كيما تاع برا، وعلى بالكم برا رانا نشروهم يعني بقرة وبنتها، surtout اللي عندها الله يبارك 3 و4 دراري، يعني حليل واش حتشري واش حتخلي. يعني تجي تخرجي تاكلي des gaufres ولا des crêpes تسقام لك واحد 200 300 الف كي والو. Alors الواحد يشري هاد الحاجات هاد التاويل هدايا يقعد عندك في الدار تخدمي منه وقت ما نفحت لك، surtout وليداتك هكذا مع العشية يحبوا حاجة تكون حلوة، تقدري même ديريها لهمش بالشوكولا، تقدري ديريها غير بشوية تاع sucre glace، ديريها مع فاكهة، ديريها مع واش حبيتي، ولا غير اكو تعرفوا الدراري، يعني المهم حاجة حلوة وصاي يجوزوها وخلاص. واش نقول لكم جاو روعه روعه. ولهنا هام ليك شوفوا les mini donuts كيفاش جاو منفخين ومحمرين، يهبلوا يهبلوا، جاو مقرمشين من برا وطريين لداخل، يذوبوا في الفم ما شاء الله. خياتي هذيك العجينة اللي عطيتكم جربوا بها هاد الوصفات هادوما وتشوفوا يخرجوا لكم روعه روعه. هنا زينت شوية هكذا، حبيت ندير لهم شوية شباحات، درتها مع banane و les fraises واكيد الشوكولا. ودوك تشوفوا هنا واش صرالي، شوفوا طرطق لي هذيك الاخرى اللي كنت ندير بها الشوكولا. الدراري 200 بالسعادة يضحكوا يضحكوا، قلت لهم bien sûr نتوما ماذا بكم نعمرها كاع نغرقها في الشوكولا. L'essentiel هنايا هاي لك خياتي كيفاش نقول لكم، والله غير هاد البانيناز غير رحمه ربي، رحمه ربي للناس اللي يحبوا يشروها، والله ما تندموا عليها. هذه هي. ونروحوا دوكا نشوفوا المشتريات تاعنا. قابلتكم بحاجة حلوة، ويلا دوكا نشوفوا كيف كيف واش شريت مطوابل تاع بات جراح. اول حاجة خياتي اللي بديت بهم هما هاد les moufles هادوما، نحطوهم في اليدين تاع ال bébé. هنا كانوا خاصيني هاد زوج الوان، يعني عندي منهم الوان واشكال تاع les moufles. وشنو كان خاصني في الغوج وفي ال blanc، parce que عندي les grenouillères بزاف حموره وبيوضه، حبيت نشريهم. على بالكم هادو من الحاجات الاساسية للناس اللي تزيد في الشتاء، même في الصيف، يعني باش ما ال bébé ما يخبش روحو كاع. Mais في الشتاء الاطراف تاع ال bébé تبرد بزاف، حتى وتقولي انت راكي شاعله شوفاج ودارك دافيه وكامل، بصح يديهم ورجليهم يبردوا كتر منا حنايا، donc لازم دائما ندفوهم. وهاد la petite veste خياتي هادي غير 20,000، حبيتو تضحكوا ولا غير 20,000 وقلشتهم كيما قالوا. شوفوا هذاك la veste ال deuxième كيف كيف جاية هكا بال fermoir، شحال شابه جاية في ال blanc voilà. وهذا السريول شوفوا ليه شحال شباب، قعدت ايه تقيس فيه حسابات لا يجيها، قالت لي ماما تاعي هدايا، قلت لها ان شاء الله. شوفوا فيه غير الشبر voilà. هذا كيف كيف شريتو 20,000. شوفوا خياتي انا الملابس تاع les nouveau-nés لازم تشري حاجات de qualité على جال bébé تاعك، mais وشنو ما تشريش حاجات غاليين على جال، parce que يا ربي يلبسوهم شهر شهرين ومن بعد خلاص، يعني تمديهم ولا تصدقيهم ولا فهمتوني. Donc دائما نحاول اني نشري حاجات يكونوا غير قيس ال budget هكا باش ما يضيعوش في باطل. هذه هي. ولا هنا هاد ال bandana هادية شريتها ليا انايا، شريتها 35,000، على جال واحد البيجاما. ومن بعد ان شاء الله كي نشارك معكم حقيبة الولادة تفهموا هادو الالوان مع واش راح يمشوا، فهمتوني. Voilà شريت هادو ما الزوج مطوابل تاع بجراح، هادو شريتهم 10,000 للوحدة، واحد الطابله تبيع الرخاء، يعني كل حاجة 10,000، وتلقاي انتيا تخيري الانواع والالوان اللي عجبوك. هادي تاني شريتها من نفس الطابله، شريتها غير 10,000. على بالكم من نفسها لازم دائما تغطي ودنيها على جال البرد، surtout مع l'anesthésie تاني تحبي تزيري راسك. و bien sûr ما حش نروح نعصب له فولارا يا اختي، لازم au moins هكا شكل جميل وكيما يقولوا باهي. Voilà هذه هي. اكيد المكياج لازم تجوزي هكا تخطفيك شي حاجة. شريت anti-cernes تاع Flormar، وشريت تاني هذا ال vernis هدايا، هذا شريتو على جال رحمه، هي اللي عجبها هذا اللون هدايا جبته لها. وكانوا يخصوني تاني خياتي هاد السريبتات هادوما، كاين هادو ثلاثة الاولين شريتهم 3 10,000 عند طوابل كيما قلت لكم، وال deuxième هادوك شريتهم 3 15,000 parce que جايين شوية كبار عليهم، même la qualité تاعهم حنان كتر، هما كاع شابين يعني، mais وشنو هادو حنان كتر منهم. هادو ما قلت نديرهم ليا انا في كنت تعرفوا للوجه هكا تمسحي بيهم يديك ولا، يعني قلت نخبيهم مع الحقيبة تاع الولادة. Bien sûr حاجة مازال ما غسلتها، حتى كل حاجة تتغسل بصابون طرف وكاع، حتى حوايجي انا وما نلبسهمش مباشرة، يعني مستحيل، سواء المفروشات، زربيه، حوايج، اي حاجة نشريها جديدة من الحانوت تقعد في ال sachet. حتى نغسلها باش نلبسها. نغسلها ماشي معناتها نروح نحكها وكاع، خياتي تجوزوها غير شوية تاع الماء دافي وشوية تاع شامبوان ولا gel douche، تخرج تشعل الحاجة ديالكم وتنحوا لها هذيك الغبرة تاع الحانوت. هذا ما كان. هنايا شريت تاني هاد الجبيبه هديه ولا بيجاما ولا سموها كيما حبيتو، بزاف عجبتني، جاية طرية وحنينه حنينه. على بالكم مع الجرح تاع césarienne تولي ما تحملي حتى حاجة. Alors شريتها، هذه جاية ف le gris، جاية ف le gris، واحد le gris رايح لل bleu nuit، كي شغل ما جات bleu nuit ما جات gris. شريتها 150,000. هذا ما كان، بزاف هايلة وفيها القفايل كيما راكم تشوفوا، تساعد يعني من بعد في الرضاعة الطبيعية. و la deuxième robe خياتي هاي اللي كيفاش تجي، جاية في ال vert شغل à carreaux. بزاف نحب انا هاد ال style هدايا في الشتا. Voilà، واحد ال vert بزاف حلو، vert foncé هكا يعجبني. هاي اللي كيفاش وكيما كيف كيف يعني جاية حنينه وطريه، وفي نفس الوقت ما تسخنش بزاف، parce que شتو تلبسو مع تلبسو peignoir مع يكون شوفاج شاعل في الدار. يعني هذاك هو، انا وحده من الناس يعني ما نحملش السخانه بزاف، يعني صح مبراده بصح كي نكون في جو بزاف فيه سخانه نحس روحي حنتغم. يعني هادي شريتها خياتي 140,000 وخلاها لي 130,000، يعني شريتها 130. Voilà الاخوات يعني اللي يحبوا هكذا حاجات même يعني حتلقايها من بعد. انا ما نحبش نشري الحاجات المخصصة للنساء الحوامل كي شغل ولا هذيك اللي تجي فيها القفالي من ومن تاع الرضاعة وكاع، parce que هذوك حاجات ما حتزيدي تقدري تلبسيهم من بعد ما والو. يعني تشريها تلبسيها يا ربي 6 شهور ولا عام maximum ومن بعد ça y est ما تقعدش صالحه يعني. وهادو خياتي les jetés شريتهم على جال الصالون، حبيت هكذا خطره على خطره نكاسي بال bleu، تعرفوا le gris يجي بزاف شباب مع ال bleu. قلت en cas ولا نحب نبدل المخايط تاع الصالون، ندمت لي ما شريتش زوج واحد اخرين. هادو مخياتي لقيتهم واحد مفرشهم في الارض حاط جبل تاع les jetés، هكا ما فيها ماشي معمرين بصح. هادو الزوج ب40,000، وكي نقول لكم واحد la qualité تاع القماش جاي شغل velours، جاي شغل daim بزاف شباب ومخدومين bien، la finition هذاك ال fermoir تاعهم ولا غير هايلين يعني. وقال لي مدام راهم برومو، ما فهمتش كيفاش ما زدتش جبت منهم، لقيت بزاف شغل الوان مزركشه. Alors خيرت simple هكذايا، ندمت لي ما جبتش 4. Voilà 40,000 كيما قلت لكم، هذه زويجه ب40,000. وهادو كيف كيف شريتهم عند واحد يبيع les draps و les housses وكامل في الطوابل toujours. هادو ما la housse مع زوج مخايط 90,000. في الاول كنت خايفتهم شوية parce que مالفا نشري حاجة شوية غالية على جال ال matelas تاعي كبير، يعني عنده هذاك العرض والطول كبار. Mais وشنو كنت خايفة، قلت بالك دوك يجوا صغار بالك ما يجوش ملاح. Mais sinon غير دخلت للدار سييت هذيك ال violet، فتحتها وسيتها جات روعه، يعني جاو من 90 هايلين. Donc منا وجاي نشري منهم بزاف. على بالكم les housses وهادو ما نبدلو منهم بزاف ونسحقوهم بزاف، surtout في الفترة تاع النفاس والولاده مع ال bébé، يعني راح تضطري دائما تبدلي. واخر حاجة شريتها خياتي ما هي ليا ما هي ال bébé، هذه شريتها لادم. لقيت واحد الطابله هي تبيع حوايج تاع النساء، mais لقيت هذا ال pull هدايا جاي mixte شغل même la couleur تاعو جاية ف le gris souris هنا ويبان لكم noir. هذا يا البنات شريته له على جال ادم عنده الحساسية، ما يحمل يلبس الصوف، ما يحمل يلبس حاجة هكا خشينه بزاف، وفي نفس الوقت جاي هذا ال pull شغل velours وجاي دافي هايل، عجبني بزاف. شريته له غير 30,000. Dommage الالوان الاخرى اللي كانت كامل الوان تاع البنات، يعني هذا يلبسو شغل sous-pull، يعني يلبسو تحت la veste تاع jogging ولا فهمتوني. هذه هي خياتي، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون لاقت بكم، ان شاء الله تكون فادتكم ولو بحاجة صغيرة، بوصفه، بكلمه طيبة، ب astuce. في الاخر تاع هاد la vidéo نقول لكم ما تنساوش ال like تاعكم اللي دائما يفرحني ويشجعني باش هكا نكون نشيطه شوية ونفطن شوية. نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، ونتلاقاو في الفيديو القادم باذن الله. سلام.